رغم 2 من المعارك و9 أشهر من الحصار، استعصت هاتان الحاميتان على الثوار وأذاقتا المدنيين الويلات. قالوا عنهما أسطورة صمود نظام الأسد في الشمال وحصنه الذي لا يقهر، حاميتان عسكريتان متخمتان بالسلاح والجنود. إنهما معسكرا الحامدية ووادي الضيف. يضم المعسكران نحو 1500 جندي وضابط مزودين ب50 مجنزرة وبحر من الذخيرة والعتاد، بالإضافة إلى 40 نقطة محصنة. باختصار، كان الثوار بسلاحهم البسيط يواجهون جيشا مصغرا مدججا بالسلاح. لأن الثورة التاريخ فيها الظلم يندحر، نهضنا رغم مر النار والسلوى لمن صبر. يقع تجمع وادي الضيف في ريف إدلب الجنوبي على بعد 2 كيلومترين شرقي معرة النعمان. كان قبل انطلاق الثورة مكانا لخزانات الوقود، وعندما تحررت معرة النعمان انسحبت قوات الأسد منها إلى تجمع وادي الضيف، وشكلت تجمع وادي الضيف والحامدية. ومنذ ذلك الوقت لم يهنأ ريف إدلب الجنوبي يوما بسبب القصف المستمر. في مطلع ديسمبر عام 2014 بدأ الثوار التمهيد لمعركتهم السادسة لتحرير المعسكرين، معركة حاسمة بدأت بهجوم من 9 محاور أساسية شارك فيه نحو 3000 مقاتل وأكثر من 20 دبابة وفوج من السلاح الثقيل. وفي صباح يوم 14 من ديسمبر عام 2014 شن الثوار هجوما كاسحا نسفوا به حواجز المعسكرين واحدا تلو الآخر، واستطاع الثوار تحرير أجزاء واسعة من حاجز عين قريع الاستراتيجي الواصل بين المعسكرين. ولم تمض سوى ساعات حتى سقط 14 حاجزا بيد الثوار، وهربت عناصر الأسد في جنح الليل يجرون وراءهم ذيل الهزيمة، فلاحقتهم قذائف الثوار تصطادهم حتى بزغت شمس 15 من ديسمبر وتكبيرات النصر تملأ الوادي. الأرض يا أعداء نعتبر، ودرب الياسمين اليوم بالإقدام يختصر، وإن الشعب أبقى من طغاة ضده ائتمروا، غبار أنتم حتما سنجعل جمعكم. كانت الهزيمة مدوية، أكثر من 200 جثة انتشرت أشلاؤها بين المعسكرين، عشرات المدرعات والآليات المدمرة، ومثلها غنائم في يد الثوار. والأهم من ذلك، سقطت الأسطورة ومرغ أنف نظام الأسد بالتراب، وشدت المعركة من عزائم الثوار للمضي قدما في طريق التحرير. لشوكتها العصية همة، في صبرها أثر، به يتمسك الأحرار، إن كفاحهم قدروا. أنا السور